عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى عودة أيام الشباب مرة أخرى. شباننا يعرفون بالشهوات والملذات. قصيدة من سورة القدلان اسمها شباننا اليوم والبهر الكامل. كمل الجبال من البهور كامل متفاعل متفاعل متفاعل. يا أيها الشباننا اليوم من هلو من عفلة أنست مهمة يومنا. حيل قد انقضت على شباننا في شكل ما لم يعلموا أعراضنا. لستم خلقتم عابثين بلا هدى كبهائم في جولة في سوقنا. مقر الأداة مراقبا أذهاننا في حين ما ننسى هنا أهدافنا. أعر الأداة بكم على أن تفسقوا بعقولهم حتى ينالوا رغنا. اليوم نحن على الحياة بغفلة ويسر أبدا هنا بسقوطنا. أنتم ترون شباب في عدمانهم في أسرع تقويم في أوطاننا. فسق فجور حول شبان هنا ترمي إليهم داهية عرداتنا. وشباب قوم ظل يطلب في قربه لهديئة أذ مستعل هرامنا. في عقله لهب يعوش لساعنا ويجل في أسواقنا وشبابنا. وشباب قوم قد هأوا لرعبه ما لا تحل طريقة الباري بنا. هم من مقالمة أهوتت حولنا شاءت الظلماء في بلداتنا. إخواننا أنتم نسيتم دوركم وبناء مجتمع يحب إلى هدى. يا أيها الشباننا اليوم من هلو من عفلة أنست مهمة يومنا. شكرا.